السلام عليكم، صباح الخير. كما قاعدين اليوم راهو اليوم شوية بارد، ماشي كيما هذاك النهار. الزواوش راهم شوفوا في الزواوش فرحانين، هادو الجوارين. اليوم راكم تشوفوا في من وراء الدار، ها la poubelle راكم تشوفوا فيها، لازم نقي حتى نقيت كاع هذا الثلج كما قاعدين تشوفوا، باش واحد يحل ال grillage هذا ويرمي la poubelle تاعو. يوم الخميس normalement، البلدية تاع شيكاغو يجيو يرفدوا les poubelles حاشاكم، ولكن المشكل، c'est كما قاعدين تشوفوا هي الثلج partout، و باش يرفدوا la plupart. كان بالكم city تاع شيكاغو city كبير وراكم تعرفوا. الجوارين هنا نقاو الجهة تاعهم normal، ها كلش نظيف préparé. عندكم قطة مسكينة، نروح نقدموها دوك تخاف. هاي هاي hello، okay خايفة. okay هادو قط، على بالكم في البلاد هادي عندهم قطوطة تاع هنا في السويد تاع شيكاغو، كاين بزاف قطوطة تاع الشارع ولا يسكن في الدار هادي راهو يتسلى.